سلام طعنا هبلي كم يصنحكم خبركم تملكتنا نزعلت زي نز ساعات زي زحرنا يوم حاصرت زيناتات نابخم كنبلينا مسانا صنحو بريزيدنت جيزياو ممحدار تግራይ ታደሰ ወረደ ኣብ ህልው ኩነታት ትግራይን ኣፈጻጽማ ውዕል ሰላም ፕሪቶሪያን አመልኪቶም በምክትል ዳይሬክተር ቢሮ ሓደጋን ቅድመ ድልውነትን ፕሮግራም ልምዓት ውድብ ሕብራት መንግስታት ሚስተር ቱርባን ሳሌሕ ምስ ዝተመረሐ ጉጅለ ልኡኽ ኣብ ጽሕፈት ቤቶም ዘትዮም ውዕል ሰላም ፕሪቶሪያ በመሰረቱ ነቲ ተፈጢሩ ዝነበረ ጽንተታዊ ኩናት ደው ንኸብልን ብዘላቕነት ነባሪ ሰላም ንምርግጋጽ ዝተኸተመ ምዃኑ ዝሓበሩ ፕሬዝደንት ታደሰ بوجن منجست فيدرال أب مملاس تمزابلتن وحاصلوا على أن تجرين كفتت كم زل جليزهم. بريزيدنت تادسة أم السنوات أجرمت كالن داغمنا حوارات سمت إمبارن سراوي تجري زلوا كفتت انتبهوا تمز السنة بتزلوا زاجد ناب حوارات صوبهم داغمين حوسوا زحجز جنزب إمبار متكل أجري جنزب كم زي رخبوا بريهم. أبز عبيد أجمع كون زلوا دماس تسنة بتتجادلتي أجرمت كل حاجز مهابنتخون زيد ما محبر سوا علم بمسرة أطوق على كفت خمس قباء أتم بريزيدنت قاليزهم تمزابلتين مملاسن كم أدما بوررت حيلتات تتحيز زلو جزءات تجراي حاران موزع مس فيدرال منجست بقص على تقارب كام مسرح كم زاد الحبيرو بمكتل دايركتور بيرو حدقان قدمة دلونتن بروجرام لمعات ودو حبرات منجستات مستر تورهان صالح زي تمرح جوجل الأخبو جنو أبا فتات مع وعلى سلام بريتوريا بفلايد ما أجرمت كار زي تسنابت سراوي تجراي حويت تجراي نمحجاز تفلالي بروجكتات بمحنزات كم تصرحوا قليزهم بتزامادي نزات مرتعدلن حاصرت سلطناتاتن بممججاو زتسنابتو ابالا سراوي تجراي عرسوم نمخال كم زحجز كاب دحر ገጽ ቤት ጽሕፈት ፕሬዝዳንት ዝተረኸበ ሓበሬታ የመላኽት حزرت ندادي هجراو فتنا عسر تخلت خفل زوسدو تمهارو نام مفتني مأخلات أم جوعزن مستفتنو نفس درهم أب مملاسن عنك فاتي خون سلزلو بهتوز مفتحن خجبرلو بيرو تمرت تجراي حتيتو سنة عسران سلستن قلت شحن عسر شوعة عامة مرة جميرو أبز وهاب هجراو فتنا عسر تخلت خفلي جزيا بمحدار تجراي أبز محادرن ورداتات أبز ركبا كل 240 شوعة كالأي بركي أبيات تمرتي كم مهارو زصنحو لعلي 36 شح تمهارو فتنا موساد كم زتدالو قاليص الله تم تمهارو ناب زفتنلو شوعة مأخلات الموقعز مستفتنو ناب جزء من مملاسن بتزلو سرع تعريف تحاسبون أن وردوس تلاقي كونت خنا حزي أب تجراي بزلو حزرت نداد مخنيات تم تمهارو ناب زفتنلو مأخل موقعز لزي تخاله مزمل كتم أكلات فيدرال بمرددا ندادين أب تجراي خاط بمقبر تتأجم بهتص نخفتح كسرحو بيرو تمرت تجراي أبز صحافو دبدابي عملا هيدو ممحدار وردا امباسنيتي مع السواقات مخنيات بمقبار نسدرا سواقاتن هاربنياتاتن منبر زخون بوتا أب كتما نبلت امن خورنا أقميتو إذا منبرين خبابي 400 سدرا سواقاتن هاربنياتاتن تتقمت زقبرن تخون أب زغصلو مع التات دما نتتقمتي كعدليو وانا محدار وردا امباسنيتي أبرها والداي من انت هزبو من عدو من انكو هيوتهم زخفلو أكالهم زقودولون جغانونا أب صدرهم زلو محبراون إيكونومياون تقامات مفتاح بممرحي مسارات كسرح يلو سدرا سواقاتن هاربنياتاتن بوغنم زي مندر هاربنياتات أب كتم مسراتو كم زحقوسهم كم محدار أب سدرا سواقاتن هاربنياتاتن تأمت تغيرو كسرح دما كم زصوعو تصابصا وردان باسنيتي يملاخت انت نقصل أب وردا عدوا بسنكي زي معروي أطقاقما لمع مقبي أب هصانات زبصح حمام دخداخن مقلال كله مدركتي أكالات تواديدهم كسرحو خمس قباء من محدار تاوردا أفليتو بروجكت قال كيدان سوقطا أب هصانات زرع حمام دخداخن مكلخال قدام حبرسبن مدركت أكالاتن انتاي كون كم زلوو زتا كايدو أدلاي نسرعة مقاقبان سنة مأزانا ملكيتن سلطنا زهابا كإلا كتتلن أديتاتن هصاناتن سيستر ترحاس مبرهتو بسنكي زي معروي سرعة مقاقبا هصانات أديتاتن آرقاويانن نزتفلالي حماماتي قالعو خمزلون نزت أقامن مقلال أم حبرسب زلو تحوت قنزابق عبن وحسنت مقبد ما بزالق الناس الرقاقات سرح كوغان يقبا أزبالا خوينن اتتأقام قزا بزفريو حافتا قنت مستخال كمزكال أردين وانا محداريت وردا عدوا
ወይዘሮ አልማዝ ደስታ ብሰንኪ ዘይምዕሩይ ስርዓት ኣመጋግባ ኣብ ህጻናትን ኣዴታትን ዝበጽሕ ጉድኣት ንምክልኻል ናይ ግንዛበ ስራሕቲ ምስራሕ ከም ዘድልን ብፍላይ መንግስታውን ዘይመንግስታውን ትካላት ተዋዲዶም ክሰርሑ ጸዊዕን ይብል ጸብጻብ መሳርሕትና ፍሳሐ መዝገበ ናብናይ ወጻእ ዜና እንትንሰግር ኢራን ምስ ዓለም ለኸ ኣቶሚክ ኢነርጂ ዝነበራ ስምምዕነት ንኽፈርስ ቤት ምኽሪ ሃገር ሕጊ ኣውፅዩ ዓለም ለኸ ኤጀንሲ ኣቶሚክ ኢነርጂ ደረጃ ምዕባለ ዩራኒየም ኢራን ብምስላል ዘይወገናዊ ሓበሬታ ኣውፅዩ ክኸውን ከም ዝኽእል ዝገለጸ ፓርላማ ኢራን ሃገሩ ምስ ትካል ዝጸንሐ ስምምዕነት ክፈርስ ኣዊጃ ኣብ ሃገራዊ ድሕንነት ኢራን ኢድ ኣእታውነት ካልኦት ሃገራት ኣድላይ ዘይምዃኑ ዝጠቐሰ መንግስቲ ኢራን እቲ ስጉምቲ ድሕሪ ብልዕሊ ሃገሩ ዝተፈጸመ ገበን ጥሕሰት ሉዓላውነት ምዃኑ ኣፍሊጡሎ እስራኤል ኣብ ልዕሊ ኢራን ጥሕሰት ሉዓላውነት ከም ዝፈጸመትን ኣሜሪካ ኣብ ልዕሊ ማእኸናት መማዕበሊ ዩራኒየም ሃገሩ ዘይግቡእ ስጉምቲ ምውሳዳ ብምኹናን ውድብ ሕብራት ሃገራት ብህፁፅ ክእከብ ጸዊዓ ዝነበረት ኢራን እቲ ኩነታት ኣብ ምፍታሕ ርኡይ ስጉምቲ ከም ዘይወሰደ ወቂሳ ክብል ጸብጻብ ኣጃንስ ፍራንስ ፕሬስ ተወኪሱ ገብረ እግዚኣብሔር ሃይሉ ከም ዝጸብጸቦ حصرت زينات الساعات زازمنا لوام قبل كده نمساخم تصانيحين زينات تلفزيون تግራይ ሕዝو قوت